السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد. دونك بالنسبة لي ديغادي دو كولور كاين عندنا لا باليت نيونسيي اللي فيها لي كولور. دونك نورمالمون ملي تنفتحوا لا باليت نيونسيي تلقاو فيها 3 تيب دو كولور. كاين عندنا لي كولور اوني، وكاين عندنا لي موتيف، وكاين عندنا لي ديغادي دو كولور. دونك بالنسبة لا باليت ديغادي دو كولور هي هذه اللي غنتعاملوا بها. غنحاول نخرجها حدايا هنايا، ولا باليت نيونسيي اللي هي هذه، وهنايا بالنسبه ليا لا باليت ديغادي دو كولور نخليوها اكوتي هنايا. فوالا اولا ملي تنبغي ندير واحد لا كولور نورمالمون خصني ندير لو فون اون بروميي بلان اي لو كونتور اون اريير بلان، ونمشيو ناخدو اون فورم كيف ما بغات تكون هاد لا فورم، واش ريكتانغولير ولا سيركولير. فوالا Voilà, j'ai préparé la forme ديالي بحال هادشكل هكذا. D'accord. Donc, puisque le fond اللي هو en premier plan، ملي تنكليكي عندي لا باليت ديغرادي، لا ما كانش عندي لا باليت ديغرادي هنايا افيشيا يمكن لي نلقاها في فينيتر، تنمشي نجبد هنايا ديغرادي دو كولور هاي. فوالا وتعطيني لا باليت ديال ديغرادي دو كولور. لا ما كانش عندنا في بالنسبه في لي باليت ديالنا، ملي تنكليك على لي كولور ديالي عندي هنايا هما تعطيهم ليا في لو فون. دابا حاليا انا حاليا داير لي كولور ديالي في لو فون ديغادي دو كولور. دونك هنايا لا بغيت نشونجي لي كولور، لي كولور ديالي يمكن لي نشونجيهم من هنايا. ها عندي هنايا هذا هو اللي تيعطيني لي كولور ديال لو فون، وهذا اللي تيعطيني لي كولور ديال لو كونتور. داكوغ. حنايا تنهضروا دابا حاليا على لو فون. غنمشيو ناخذوا اون اوتر كولور كي هي ديسپونيبل ايسي، سوا هنايا سوا هنا. داكوغ. غنمشي نكليك على هذه تعطيني لي كولور، ولي كولور اللي تيبانو عندي هنايا في الموديل ديالي هما هاد لا باغ اللي عندي هنايا يمكن ليا نشونجي لو سونس ديال هاد لي كولور، يعني انفيرسي لو سونس ديالهم، عوض ما يبدا بلو جون يبدا بلورانج. فوالا ها هو انفيرسيسهم بهاد لي بوطون هذا. داكوغ. سي باغ اكزومبل اون فو شونجي هاد لي كولور، باغ اكزومبل هاد لو جون اللي عندي هنايا ندير دوبل كليك عليه وتيدخلني في هاد لابارتي ديال اللي هي لا باليت نيونسيي. تقدر تكون عندكم هادي يفو شوازير هاد لو شوا هذا. داكوغ. ونجي لهنايا ناخد لا كولور اللي بغيت، باغ اكزومبل بغيت اون بلو او عطاني لو بلو عندي هنايا. بغيت نشونجي هادي باغ اكزومبل ندير دوبل كليك عليها، لاحظوا بان تتبان اونتوري بواحد لا فورم سيركولير بلانش، صافي هي اللي سيليكسيوني، وغادي نمشي ندير ليها لا كولور او موف. داكوغ. ou bien on va choisir une autre couleur اللي différente. voilà le vert، وهذه نديرها في لو بلون. فوالا دونك ها هما جي شونجي لي كولور ديالي فيما بغيت نشونجي. باغ اكزومبل هذه ما عنديش بها غرض، غادي نشدها اما نسيليكسيونيها ونمشي نسوبريميها بلا بوبيل هنايا سوبريمي، او بيان نكليكي عليها ونجليسيها فيغ ليكستيريور كوم سا، وهنا سوبريميتها. لاحظتوا معايا بان هاد لاكاز هادي تضفى اون فوا ما تبقاش سيليكسيوني شي وحده من لي زيكون. فوالا هادي ها هما عطاهم ليا. هادي الا بغيت باغ اكزومبل نهبط لوباسيتي ديال هاد لا كولور ديالي نردو باغ اكزومبل شفاف، دونك تيولي هنايا ترونسبارون حيت انا يبين ليا شنو كاين تحت منه. داكوغ. دونك انا اكسبري درت هاد ليكون ديال اي باش نعرفوا بان حنايا راه خدامين في إلوستراتور. داكوغ. دونك فوالا ردوا هذه لوباسيتي ديالها 100%، وهذا عنده علاقه مع لومبلاسمون ديال هذه. باغ اكزومبل مشيت بغيت نبلاصيه في 90 ها هو ديبلاسي حتى 90. دونك هنايا كان 70 خليوه في 70. داكوغ. وبالنسبه لهاد لي زيكون هاد لي بيتي لي زونج اللي عندي هنايا تيساعدوني. باغ اكزومبل بغيت نزيد في لا كولور روج تنشد هذا وتنجليسي فيغ لو بلون وتيزيد اوغمونتي ليا في لا كولور هنايا اورانج ولا روج. داكوغ. فيغ لو بلون ونخليه اونتر لي دو موديل اللي بحال هكا. داكوغ. انا بغيت نزيد في البلو تنشدو نجليسي فيغ هاد لابارتي، بغيت نزيد في لو فيغ تنجليسي في هاد لابارتي، تزيد يبين ليا لا كولور فيرت هنايا كثر. داكوغ. هاد لي تيب دو ديغرادي اللي كاين هنايا تنسميوه لو تيب دو ديغرادي لينيير. داكوغ. دونك هذا لينيير، وهذا اللي حداه غاديال، وهذا
هاد لا باغ لينيير تعطيني هاد لا باغ اللي تنشوفو عندنا هنايا سي لا ميم اللي عندي هنايا داكوغ. يمكن ليا في هاد الحالة يمكن ليا نشونجي لو سونس ديال ديغرادي دو كولور بهاد ليكون اللي عندي هنايا اوتي ديغرادي دو كولور تنجيو تندير ان كليك غليسي بحال الشكل هكا. كل ما عطيت لو تراسي ديالي لون كل ما لي كولور تيكونوا ديفيوز على لو ريكتونغل ديالي. دونك هنايا بديت بهاد لو سونس دونك اوتوماتيكمون راه يبدا ليا بهاد لا كولور ويسالي بلا كولور بلو. الا جيت من هنايا وبديت يبدا بالبلو بالغوج ويسالي بالبلو. الا كليكيت من التحت للفوق فوالا لاحظتيو معايا بحال هكذا. ولكن باش يكون لو تراسي ديالو دروا تنكليك على شيفت باش يعطينا لا كولور اون تراسي دروا. الا كليكيت على هكذا تعطيني لو تراسي ديالو في هاد لو سونس ديالي هكا. يمكن لي نكليك على انفيرسي انفيرسي لي كولور بحال هادشكل هكا. ولكن لا ليكتور ديال لو ديغرادي دو كولور تتم من هاد لو كوتي لهاد لو كوتي هذا. هذا فورم ريكتونغولار. سي باغ اكزومبل انا خديت فورم سيركولار بحال هكذا غادي يعطيني لي ميم كولور اللي عندي تما في لو موديل ديالي داكوغ. يمكن لي نشونجي لي كولور ديالي نحيد هاد لو فير ونحيد هاد البلون يعطيني هاد لي تيب دو ديغرادي. دونك بحال اللي قلت لكم هاد لو بوتي لوزونج لزت لهاد الجهه تعطيني بليس دو بلو لزت لهاد الجهه تعطيني بليس دو روج. بغيت نزيد اون كولور في الوسط عندي هنايا لاحظوا معايا ملي نجي نقرب هكذا تعطيني حدا لا فلاش بلونش واحد لو سين بلوس. دونك ça veut dire il va ajouter une couleur وهنايا غندير دوبل كليك بور شوازير لا كولور اللي بغيت نديرها في لو بلون باش يعطينا هادشكل هكا. بيان سور عندي لونغل هنايا يمكن لي نشونجي لونغل بهاد لوتي هكذا. درت ان كليك غليسي قصيره بحال هكذا تيعطيني لا كولور قصيره صغيره داكوغ لاحظتيو. ولكن الا جيت ودرت ان كليك غليسي بحال هكذا تيعطيني لا كولور ديفيز على لو موديل ديالي كامل. لا خرجت دو ليكستيريور كوم سا وهبطت هكذا لاحظتيو تينقص ليا من لي كولور. يمكن لي نديبلاسي هادي بحال هكذا وتنجمع هنايا لا كولور بلو بحال اللي كاين عندي هنايا لاحظتيو هادي حتى هي تديبلاصا وهادي لا كولور روج حتى هي تديبلاصا باش نجمع لي كولور ديالي فيغ لانتيريور داكوغ. دونك هادي لا بغيت ندير لا روتاسيون ديال لا كولوراسيون ديالي هكذا ونديبلاسي لو موديل ديالي فوالا ندير لا روتاسيون لاحظتيو. يمكن لي ندير لا روتاسيون ديالي من خلال لونغل اللي عندي هنايا فوالا 120 وندير لو شوا ديالي بحال هكا داكوغ. هادو لي تيب دو ديغرادي اللي هما لينيير وراديال اي فورم ليبر هنايا داكوغ. دونك هنايا غنسوبريمي هادو. هضرنا على لي تيب دو ديغرادي في لو فون. دابا نهضروا على لي تيب دو ديغرادي لا ميم شوز في لو كونتور. الوغ باش ندير لي كولور بون ديفو باش ندير لو كونتور في لو فون غنكليك على لو فون باش يجيني اون برومي بلون. غنمشي ناخذ هنايا ان ريكتونغل ونتراسي لو ريكتونغل ديالي بحال هكذا وغادي نمشي نزيد في لا طاي ديال لو كونتور ديالي نديرو في 40 فوالا باش يبان لينا ليفي ديال الديغرادي. نكليك على هذا هو عطاني الديغرادي اي جو في شوازير ان كولور عندي هنايا باغ اكزومبل ناخذ هاد لا كولور ها هو عطاني ديغرادي كولور ديالي بحال الشكل هكا. يمكن لي ناخذ هذا اون بلو افيك لا كولور ترونسبارون عندي هنايا لا لاحظتيوها. دونك هي هابطه لوباسيتي ديالها دونك الا كليكيت عليها عندي هنايا فوالا تعطيني لوباسيتي زيرو. يمكن لي نطلعها ل 100% داكوغ. دونك عندي هنايا لوباسيتي ديالها في زيرو نخليوها. دونك الدليل ذلك ان ملي نبغي نديبلاسي نشوفوا هنايا نحيد لو فون هاو تيبان ليا لو فون نحيد ليه لو فون با دو كولور وها هو لو كونتور ديالي فيه الديغرادي ديالي. هنايا يمكن لي نبدل هاد لا كولور نردها ل 100%. نو غادي نحاول نخلي لو كونتور ديالي اللي هو اون برومي بلون. لاحظتيو بان جي كليكي في لو فون طلع اون برومي بلون. دونك خصني يكون الكونتور ديالي هو اللي اون برومي بلون ونطلع هادي 100% ونشونجي لها لا كولور ديالها نعزل لا كولور روج بحال هكا داكوغ. ويمكن ليا لا ميم شوز حتى هي من خلال لونغل نشونجي لو سونس ديال ديغرادي دو كولور 90 داكوغ.
Alors, بالنسبة للكونتور ديالي دونك انا ما ندخلش في هذا لو ديتاي ديال لو كونتور واش vers l'intérieur ولا l'extérieur. L'essentiel هو ان on peut faire le contour soit في le fond soit في le fond. دونك في le contour ولا le fond. نمشيو لهنايا غنكليك على لا كولور ديالي او عطاها ليا في le contour في le fond. نمشي نشونجي هنا نزيد انا اجوتي واحد لو بلون عندي هنايا دوبل كليك ونعزل لا كولور في البلون هنا على الانتيريور. لاحظتوا معايا هنا ديغادي في لو فون هو عطاني هادي وبغيت ندير لي شونجمون في الكونتور نكليك على لو كونتور باش يعطيني لي كولور ديالو. يمكن لي حتى هنا اجوتي لو بلون دير دوبل كليك واجوتي لو بلون ها هو عطاه ليا في هذا الكوتي هذا وعطيني هذا لو بوتي ديزاين بحال شكلها. دونك بويسكو انا دي زيليمون اي سون ديجا عندي هنايا في لو فون في الكونتور لا خديتي نوتر فورم يعطيني لي ميم كولور. بطبيعة الحال بغيت ندير عليهم لو شونجمون ندير عليهم لو شونجمون كيف ما خديتهم. داكوغ نجي لهنا نمشي ناخذ واحد ليطوال تراسيها حتى هي وتعطيني هاد الشكل هكذا ديال لي كولور. اون فا سوبريمي سا. دونك هنا حاليا دابا تعاملنا مع لو ديغرادي دو كولور فين في لو تيك في لي فورم. دابا غنمشيو نتعاملوا مع لو ديغرادي دو كولور سور لو تكست. اوكي دونك اولا ندير لي كولور باغ ديفو حيد لي كولور ديالي هنايا كذلك لي كولور باغ ديفو هما عندي هنايا. يمكن ليا هاد لو ديغرادي ديالي هنايا لا بغيت نوجدو هنايا ناخذ لي كولور باغ ديفو ديال الديغرادي ديالي هنايا ها هو هنايا ندير لي كولور باغ ديفو ها هو حيدت لي كولور ديالي من لاباليت ديال الديغرادي. اوكي دونك نمشي ناخذ لوتي تكست ونتراسي نكتب واحد لو تكست ديالي هنايا في لا طاي ديالو غادي ناخذو باليت كاركتير غادي نديرو طاي شويه كبيره 72 داكوغ وغنكليكي هنايا فوالا ونكتبو تكست. اوكي نكبر لو تكست ديالي بحال هكذا. هنايا لو تكست ديالي بغيتو يكون اون ماجيسكول ماشي مشكل غادي نمشيو للتكست هنايا موديفي لا كاس ونديرو كابيتال فوالا بحال شكل هكذا ونعزل هنايا بولد ايطاليك فوالا. الوغ باش ندير ديغرادي دو كولور في لو تكست ديالي ما غاديش يبغي يعطيني ندير ديغرادي باسكو سي ان تكست. هانتوما تلاحظوا معايا من نكليكي هنايا هو عطاني لا كولور هاي كاينه هنايا مي لو تكست ديالي يبقى في لا كولور نوار. بوركوا باسكو سي ان تكست نورمالمون باش يمكن لي ندير ان ديغرادي دو كولور جو دوا اوبليغاتوارمون فيكتوريزي لو تكست. غنعاودو نديرو كونترول زد جو في انولي سا داكوغ كونترول زد وهنايا باش ندير فيه ديغرادي غادي نمشي ندير تكست ولا بوطون دروا فيكتوريزي لو تكست ها هي لو راكورسي ديالها هي كونترول شيفت او. لاحظوا معايا دابا لو تكست ما بقاش فورما تكست ما يمكنليش نعاود نزيد نكتب فيه شي تكست داكوغ كونترول زد جانول. دونك هنايا هذا التكست دونك ملي تنكليكي هكذا تيمكن ليا نزيد فيه داكوغ. الوغ ولكن لا فيكتوريزيتو باش ندير فيه ديغرادي ما يبقاش غنمشيو نديرو بوطون دروا فيكتوريزي كونترول شيفت او ها ولا ما بقاش التكست عندي هنايا ولكن الا درت ديغرادي يعطيني الديغرادي. ولكن الا نسيت باغ اكزومبل شي حرف ولا شي حاجه بحال هكذا جا لو كليون قال لك تزيد لي شي حرف امبوسيبل نزيد في هاد لو تكست داكوغ. هو داير ليا ديغرادي يمكن لي ندير ديغرادي يمكن لي نشونجي فيه لي كولور داكوغ ناخذ لا كولور روج بحال هكذا نبدل ليه لو سونس ديالو بلوتي ديغرادي فوالا بحال هادشكل هكذا داكوغ. دونك ها هو شونجيت لو سونس ديالو كلشي مي سي با دو تكست سي دي فورم. يعني بحيث الا خديت لا فليش بلونش يمكن لي نسيليكسيوني غير واحد لو بوين تشوفوا بان وهنايا هاد الشكل هكذا هو باش يساعدني انني بور كريي لي لوغو ديالي. باغ اكزومبل خديت هاد لو بوين باغ اكزومبل نسيليكسيوني هاد لو بوين دونك لاحظتوا معايا سي دي فورم داكوغ. وجيت انفيرسيت لي كولور ديالي في لو كونتور دونك ونزيد لازم في لاطاي ديال لو كونتور ديالي ندير
un joli design par exemple بحال الشكل هكا. داكوغ دونك كنترول زد هنا عطيتكم على سبيل المثال. ان شاء الله مازال نديرو دروس اخرى على لا كرياسيون ديال لي لوغو. دونك بالنسبه لينا دابا انتم لاحظتوا بان اون فوا تنفيكتوريزي لو تكست راه تيعطيني فيه لو ديغرادي، مي ما تيمكن لياش انا تندير دابا كنترول زد ردو فورما عاديه. داكوغ مازال هو فيكتوريزي كنترول زد تيبانو لك لي بوين كنترول زد. فوالا دابا سي دو تكست. باش يمكن لي ندير ديغرادي ويمكن لي نكتب لو تكست ديالي جو دوا اوبليغاتوارمون utiliser la palette aspect اللي هي هذه. داكوغ لا باليت اسبي. دونك هنايا لا باليت اسبي ما كايناش، غنمشيو نديرو رينيسياليزي لي زانديسبونسابل. فوالا هي هذه. دونك نسدو هاد لي باليت ونفتح لا باليت اسبي ديالي. فوالا دونك هنايا مثلا لا باليت اسبي هي اللي تتساعدني باش يمكن لي ندير فيها ندير ديغرادي هنايا. لا باليت ديغرادي نفتحو لا باليت ديغرادي ديالنا ها هي. وهنايا بلا ما نحتاج نفيكتوريزي لو تكست غادي نمشي ندير هنايا اولا جو دو اونليفي هاد لا كولور نوار ديال لو تكست. كيفاش غادي ندير؟ غادي نمشي لهنايا وندير با د كولور. غنشرح لكم بعد علاش تنحيد لا كولور. دونك هو لو تكست راه كاين ولكن ما فيهش لا كولور. ومن بعد غادي نمشي ندير اجوتي ان نوفو فون في لا باليت اسبي. داكوغ او عطاني لا كولور نوار ونمشي لهنايا ونكليكي في الديغرادي وتعطيني الديغرادي د كولور في الموديل ديالي. غنمشي نزيد واحد لا كولور عندي هنايا باش يبان لكم الفرق في لا كولور فيرت بحال شكل هكذا. دونك ها هو عطاني ديغرادي د كولور في لو تكست. لا قال لنا زيدوا فيها شي حرف ولا شي حاجه ماشي مشكل، ممكن ونزيد اي حرف بغيت. داكوغ و افيك لو ديغرادي بيان سور. دونك جو في فير كونترول زد ونشرح لكم علاش تنحيد ديك لا كولور. لا كولور نوار لا خليتها وجيت ودرت اجوتي ان نوفو فون ياك وعزلت الديغرادي ديالي اللي هو هذا. راه عطاني الديغرادي مي علاش نحيد ديك لا كولور ديال اللي كانت فيه في لو نوار؟ باسكو تتبقى تبان ليا في الجناب هنايا كوم ان كونتور. انا نزومي شويه باش تشوفوها معايا. تتعطي في بعض اللقطات هنايا تيبان ليا واحد لا كولور نوار في الجناب عندي هنايا. سي بور سيت ريزون تنحاولوا نحيدو لو فون غيال ديال لو تكست. فوالا نمشي ندير ليه با د كولور وعاد ندير اجوتي ان نوفو فون. هنايا واخا ندير ديغرادي ديالي ما يبقاش ديك المشكل ديال لو نوار اللي تيبان في لاغيير بلون. داكوغ فوالا هنا استعملنا لو ديغرادي دو كولور ويمكن لينا نكتبو في لو تكست افيك لا باليت اسبي. سي لا دوزيام ميثود. لا بروميير ميثود قلنا خصنا نفيكتوريزيو لو تكست باش نديرو فيه الديغرادي، و لا دوزيام ميثود هي لا باليت اسبي بلا ما نفيكتوريزي لو تكست و تندير فيه ديغرادي، ولا تروازيام ميثود اللي هي لي ستيل غرافيك. دونك نمشيو لهنايا نسدو لا باليت اسبي غنخليوها عندنا هنايا نحتاجوها من بعد. داكوغ ونديرو كونترول زد. جو في انيلي سا. فوالا ها هو لا كولور اللي كانت غيال ديال لو تكست ديالنا بحال هكذا. ونمشي نفتح لا باليت ستيل غرافيك. فوالا ها هي لا باليت ستيل غرافيك. في قلب هاد لا باليت ستيل غرافيك يمكن لي نستعمل لي كولور ديالي لي ديغرادي د كولور في لو تكست وتيبقى ليا لو تكست توجور ايديتابل يمكن لي نكتب فيه. دونك عندي هنايا واحد لا بيبليوتيك منيو بيبليوتيك دو ستيل غرافيك وهنايا افي دو تكست. مي هاد لي تيب دو ديغرادي سون ديجا بريباري بار Illustrator. دونك هاد لي ديغرادي سون نو فاسيليت لا تاش. باغ اكزومبل بغيت لو تكست ديالي بلا كولور دوري يمكن لي نمشي لهنايا هو ديغرادي دو كولور ويعطيه ليا في لو تكست. داكوغ ولاحظوا معايا كيفاش ديجا مبريباري وساهل. ولا مشيت لا طليت في لا باليت ديغرادي وغادي كومبيان ديليمون بور بريباري هاد لو ديغرادي ديالنا. ويمكن ليا ندوبليكيه الت ونعاود نكليكي في هاد لو موديل ديالي فيه ديغرادي دو كولور شوف تعطيني هاد لو ديزاين. هاد لي ستيل غرافيك تينفعو اكثريه في
تلفوا اكثريه في هذا بالنسبه لي غران تيتر داكور بحال الشكل هذا دونك ولا هاد الشكل هكذا نتوما شوف تيعطيني هاد لو ديزاين ديالي ولا هاد ديغرادي في الكري بحال هكا داكور دونك تنتمنى بالنسبه للإليستراتور تكون الصوره واضحه لكم بالنسبه للديغرادي دو كولور لا بالنسبه لو فون ولا اون فورم ولا بالنسبه لو تكست دونك حنا درنا هنايا لو تكست ديالنا في لو فون بيان سور درنا فيه ديغرادي تيمكن ليا ندير كونترول زد جو انيولي هادو كونترول زد داكور ها هو لو تكست ديالي غادي نمشي انفيرسي لا كولور نوار في الكونتور ونزيد ليه في لا طاي الكونتور ديالي نديرو 20 باغ اكزومبل وندير لو كونتور ديالي اون بروميي بلان داكور ونمشي لا باليت هكذا دونك ما يعطينيش لا كولور جو دوا فيكتوريزي لو كونتور ديالي غادي نديرو كونترول شيفت او بلو راكورسي هاد المره نديرها فوالا ونمشي نكليكي في ديغرادي دو كولور ديالي وهو عطاني لو ديغرادي ديالي في لو كونتور دونك هنايا افيك فيكتوريزاسيون وبالنسبه لينا يمكن لينا نديروها حتى افيك لا باليت اسبي اي افيك لي ستيل غرافيك داكور دونك هنايا كونترول زد لا بروميير ميثود سي vectoriser le texte on dit dégradé de couleur ou bien j'utilise la palette aspect d'accord la palette aspect ديالي ها هي la méthode اللي كيفاش وريت لكم ou bien j'utilise les styles graphiques ديالي باش ندير فيهم dégradé de couleur 3 ميثود دونك تنتمنى الدرس ديالي يكون واضح ومفهوم et merci beaucoup تبارك الله عليكم الى الدرس القادم ان شاء الله.